عادل خلفه من تطاوين، حاليا في المغرب، راني في الرباط. بالله من دخلت للرباط اول حاجة شيء نعملها اني نبصق على وزير التجهيز بتاع تونس، الوزراء اللي تعاقبوا شيء نبصق على دين امهم واحد واحد. اول احساس جاني، وثاني احساس جاني اشبح وقت المهندسين بتاع تونس شيء نعاود لهم الطهارة. عندهم دولة عندها TGV، اشبح عادة ال TGV، ماكدونالد، ناس شيخين، النظافه. احنا في تونس عندنا شو يسموا فيه شارع الحبيب بورقيبه، تخرج تبراكوك في شو يسموا فيها في بجنبها في البلفيداري تبراكوك اشبح لا لا gare TGV اشبح يا عالم. وتقول لنا عندنا طبيب وعندنا مهندس وزاره، يا دين والديكم. دولة يا رب يعطيكم تسونامي، يا رب يعطيكم تسونامي، يا رب يجيكم هيك الدودة اللي تاكل في اللحم تبدو كل يوم تتاكلوا تموتوا هيك. اشبح دولة، اشبح الدولة، اشبح اشبح. والمغرب عامله دار ثورة لا حد شيء. انتم الزين هو اللي كان تابع، والله لا عارف، الزين هو اللي كان نهضوي. النهضة اللي عندكم تو هذه هيك انا كثرة البيران، كثرة الفساد. اشبح المغرب، مرحبا بيا في المروك يا عادل ود فتحي، مرحبا بك في المروك. اشبحوا المروك، اشبحوا المروك ابناء الكلب، اشبحوا. احنا دينهم 4 سوايع نمشي في l'autoroute ما شقتش لي ذبانه. في تونس الكلبة يا يشق الكبير يا اخي.